زيدوا هناك راه. السلام عليكم متابعي ديالي، لاباس بكم كاملين؟ بخير، صحتكم مزيان؟ راجلين وجالسين مع صحاباتنا. عندنا العياج اخوتي، الله يطير لنا الميكا ديال المحل، وحنا نايضين دابا نحفروا باش نديرو التراب باش ما طيرش لينا. شتي جاوب المحل. بلاتي نكملوا هذا بعدا. ودابا خوتي حنا قربنا الفروج هكا، الدجاج درت ليه الحامض، غادي نرقدو مزيان باش نرد منو العشاء، واللي بقى نخليه يبات مرقد حتى الصباح ان شاء الله. دابا نخليه يشرب مزيان. نشوف هاد القنبيه اللي كنحازم بها انا. ودابا خوتي غنشارك معكم سوقنا ديال البراشمه، فايته شاركه معكم السوق ديال المغشوش. دابا راه جينا البراشمه. ها مطيشه، عندنا الفلفله، الخيزو، السوق ديال العروبية. ايوا هنا الرمان، الخردة ديال الرمان، ها حتى جواد شحال، ها تحية جميلة. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اليوم جينا لكم فيديو جديد، وتابعونا اخوتي وما تنساوش like و abonner. ها انتم اخوتي الرمان ديال البلاد، ها بلدي. شحال ديال هذا الرمان من هكا هكا هكا، شحال هذا الرمان، شحال هذا الرمان يا جواد، راه ما تاكل. وهنا خوتي هنا البصله وهنا البطاطا، ها نتوما والبصله، ها هي البصله خوتي، والبطاطا الحلوة ها هي. وهادشي اللي كاين اخوتي، شاركت معكم اليوم نهاري، شاركت معكم فيديو. متنساوناش ب like اخوتي وال partage، الله يسهل عليكم، الله يجعل سيدي ربي يعطيكم صحيحتكم، والسلام عليكم. فيديو اخر ان شاء الله.